السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم هاد الاودره اللي جاتني من تشومي. الحويجات اللي خديتهم مازال ما حليتها كما كتشوفوا معايا، يلا وصلتني. دابا غادي نحلها معكم باش نكتشفوا الحويجات اللي خديناهم اللي فيهم promotion، وكذلك غادي نبارطاجي معكم ال code promo ديالي، واللي بغات تاخذ شي حاجة يعني free of charge، يعني باطل. ثلاثة الحويجات اللي كتاخديهم، اللي كتختاريهم، وحويجات اللي بغيتيهم نتيا كيكونوا ناقصين في الثمن. وكما كشفتوا معايا، يعني حنا على ابواب الصيف، كناخذوا كادوات، كناخذوا حوايج اللي غادي نستعملوهم في هذا الصيف، فيعني ناخذوهم بهذه المناسبة اللي كيكونوا دايرين هذا البرومو، ولما لا. ان شاء الله غادي نبارطاجيه معكم الفوق هنايا. نحط لكم هنايا ال code promo، اللي بغات تدخل تقضى ولا تدخل بهذا البرومو، هذا ال code promo، وان شاء الله يعني تصب حويجات اللي كيعجبوها في المستوى. دابا غادي نحلو هذا الشيء ونرجع معكم. بسم الله على بركة الله. غادي نحلو. كما تشوفوا كيجي ال emballage ديالو، ما يعني ما فيه ما غادي يهود لتحت، كيجي بواحد المقص. المهم غادي نحطوها بيديا. بسم الله. ان شاء الله يعني الحويجات كيخرجوا كما خديناهم، كما شفناهم عفوا. فهذا واحد المحفظة على ما اظن اللي هي دايرة كي la valise، كتسهل على وليداتنا هكا اللي ما كيكونش يعني يقدر يجر الفاليزه ديالو، كيحطها يعني في الظهر ديالو وكيدير فيها ال sac ديالو. غادي نحاول نحلها. فدايرها يعني واحد l'emballage اللي هو يعني في المستوى. كما شفتوا معايا هذا هو المحفظة الاولى. هذا كنديروهم hand baggage، يعني الدراري ديالنا الصغار اللي يعني ما يقدروش يديروا الفاليزات ديالهم، يعني يجروا الفاليزات، كنديروا لهم هادو في الظهر ديالهم. هي دايرة كل الفاليزه، ولكن هي sac نتاع الظهر كما شفتوا. يعني فيها هنايا الجيوبه لداخل، يعني تحتاجي ديري فيها شي حاجة. كذلك هذا هو عنده الجيب ديالو من برا، وكذلك هنايا كاين هاد السلسلة، عاش كنوضح لكم. هنايا كاين هاد الجيوبه وهاد السلسلة، وهنا تقدري ديري لابتوب ديالك ولا شي حاجة. وكذلك عندها حتى تجيب هنايا حتى ديري فيه يعني حويجات اخرين، وخفيفة وعملية بالنسبة للدراري كما قلت لكم، اولا حتى الناس اللي كيكونوا عندها الدراري صغار وما كتبغيش ترفد يعني ال hand baggage هكا في يدها، كدير هكا هاد المحفظة كما كتشوفوا هنا عندها طوال هاد السباتي، وفيها بزاف نتاع يعني نتاع الجيوبه واش ديري فيها اي حاجة. وشفتوا هنايا عاوده كنجيب واحد اخر، يعني كتهز بزاف تاع الحوايج. دابا نشارك معكم من نستف فيها هكا الحويجات، دابا نشاركها معكم. كاين هذه، وكاين خديت وحده بحالها في الكحل اولا في الازرق. بحالها حتى هي. هذه في الكحل، انا صحاب ليا في الازرق ولكن هي في الكحل كما شفتوا. عندها هاد طرطقيات من هنايا، وهي ملي غديري فيها الكسوة يعني غادي تزيد تنتفخ كما شفتوا. عندها هكذا هنا الجيوبه، وعندها هنايا لتحت كما شفتوا ديري فيها الملابس. واللي غادي يمشي يعني غير بوحدو كيسافر يعني دائما، فهذه هي اللي كيحتاجها، يعمرها بالكسوة ديالو وبحويجاتو، وبلا ما يكون يعني عادي يجر في الفاليزا كما كتشوفوا. يعني بزاف اللي كيمشي عليه الحال يجر في الفاليزات، وبالنسبة اللي كيكون عنده الدراري فهي عملية جدا. هذا الشيء اللي خديت. وكذلك هاد التيشيرتات حتى هما، ما عرفتش انا واش غتصور. هاد التيشيرتات خديتهم كلهم XL، هكا الدراري خوتي يعني ماشي وليداتي. انا غادي نحل معكم واحد نشوف ال qualité ديالو. يعني باردين، ال qualité ديالهم زوين وباردين صيفيين، يعني عجبوني كما شفتهم، يعني كما خديتهم كما لقيتهم. فخديت منهم هادو 4. هادو البنات هادو باطل، هادو 4. مازال نشوف شنو هي الاخرين. هذا شي كويس، يمكن نشوف. هذا باين غادي يخرج صغيور، عرفتها. هذا الكويس هذا خرج صغيور، يعني كيبان كبير. هذا شوية يعني طريط فيه، ما نقولوش طريط فيه، ولكن على حسب من قريت les commentaires نتاع الناس اللي خداو، حتى خديتو عاد تيبان ليا كلشي قالوا غادي يخرج هذا الكاس صغيور، ماشي كما في الصورة. فكما قلت لكم هاد التريكويات، وهذا يعني free of charge وحاجه اخرى يعني مازال ما عرفت شنو فيها، حيت مازال ما وصلني كامل. OK هذا صباح راني نصور. نحلو هذا نشوفو. العجز اللي فيا باش نهول نجيبها مقص. يعني l'emballage اللي دايرينو مزيان، هذيك يخافو يمكن زاج شي حاجة زاج يخافو عليها تهرس. غادي نشوفو شنو كاين هنايا ونرجع لكم. غنجيب المقص باش نحلها. نعم هادو راه حليتهم. هادو درت بزاف تاع الحويجات باقي ما وصلنيش يعني الاخر. هادو نتاع القهوة ونتاع اتاي والسكر، هادو زوينين يعني كما هكا دايرين لهم هاد الغطاوات، دايرين الغطاوات بالعود. فالواحد يعني يبدل شوية الديكور تاع الكوزينة. كاين هذا وكاين هذا تاع اتاي، وكاين هذا نتاع القهوة. فهادو عجبوني خديتهم، يعني حتى هادو يعني فرحانة بهم عجبوني. يعني الواحد شوية تيغير في الكوزينة ديالو. وغادي نشوف شنو الحاجة الاخرى. هذا يمكن شي sac حتى هو، هذا ما عرفتش انا. هو النصيحة الوحيده، يعني من تاخذوا الحوايج من Tumi ضروري ما ترجعوا les commentaires اللي déjà الناس اللي خداو، دوك الناس اللي خداو déjà داك ال produit، غادي تقراو يعني عليه، يعني واش مزيان ولا ماشي مزيان، واش يعني كيجيك الديليفري يعني دغيا او لا كيبطا في الاخر. وبالنسبه ل Tumi، يعني واخا حتى تيتعطلوا راهم كيكتبوا لكم الا زعما كاين فات هاد الوقت نتاع التاريخ ديالو ما جاش، يعني كيعوضوكم، اما كيرجعوا لكم الفلوس، اما كيعطيوك واحد كما نقولوا واحد ال offre اخر، يعني في شي produit اخر وكتاخديه. يعني كيديروا جميع الحلول بالنسبة باش ما كيخسروش الناس اللي كتشري عليهم الحويجات. هذا يعني غير sac. كتعمريه هكا بالحويجات خفاف وكتاخديه يعني هكا بحال نقولوا ماكله ولا شي حاجة هكا من تكوني مسافرة، وكتحطيه هكذا في الاخر، كتمشيه من هنايا هكا وكتحطيه في الفاليزه هكا باش ما تضليش تهزيه في اليد ديالك. هو ما بيش يعني خفيف، ويعني بحال بالنسبة اللي عنده هكا دراري صغار كيدير فيه بحال هكا البامبرز اللي هو ال nappy والقراعين تاع الحليب، يعني كيكونوا دائما الحويجات نتاع ال bébé كيكونوا حداك باش ما تضليش يعني عاد تحلي الفاليزه كاملة اولا شي sac اخر يعني بعيد وتضلي تحلي. كديري هذا اما كتعلقيه في الفاليزه او لا حتى هادو كما قلت لكم حتى هادو كينفعوا، كتعمري فيهم يعني لينا ال nappy والحليب والكسوان تاع ال bébé، لان كما تعرفوا ال bébé ضروري ما كيكون عنده شي كسوه réserve، يعني هكا كيكون شي accident يعني في المطار ولا في الطياره، فضروري شي حويجات كنديروهم à part باش ما نضلوش يعني عاد كنحلو الفاليزه ونجبدو الحويجات. يعني ضروري شي sac كنديرو فيه الحوايج اللي كنسحقوهم بالنسبة لينا ولا بالنسبة حتى للدراري الصغار. هذا هو، هذا خفيف، هذا حتى يعني كومونديتو عاد شفتو في الاخر يبان ليا بلي رقيق، ولكن ما بيش يعني هو خفيف باش ما يتقلش عليك. هادشي هادو هما الحويجات اللي يعني وصلوني، باقي يعني درت وحدين اخرين ولكن مازال ما وصلوني، ان شاء الله حتى هما نبارطاجيهم معاكم. وكما قلت لكم عندي هاد ال sac وهاد التريكويات وهاد الكويس، هادو free of charge، يعني باطل. ثلاثة د الحويجات كتختاريهم نتيا كيكونوا free of charge اللي هو gratuit. انا راه كنهضر يعني بالانجليزية ولكن راه free of charge هي gratuit، يعني باطل. كتاخديهم بحال هذا، ماشي ضروري يعني كيكونوا ماشي ضروري تاخدي نتيا التيشيرتات، يعني تقدري تاخدي اي produit عجبك، اي حاجة كتاخدي ثلاثة وعاد كديري shopping تاع واحد ثلاثة نتاع ال produits اخرين. وكما قلت لكم يعني الى بغيتو يعني تقداو من Tumi، يعني ال code promo غادي نخليه لكم تمايا الفوق هنايا الفوق، ف اللي بغات تدخل مرحبا، واللي بغات يعني ما يكونش عندها ما عندهاش l'application تاع Tumi وبغات تدخلها وتشترك معايا في ال groupe نتاع Tumi، يعني مرحبا بها، يعني تدخل عندي الخاص بالنسبة للبنات اللي عندي في الواتساب، او لا اللي ما عندهمش يعني الواتساب ديالي يدخلوا على الانستغرام ديالي زينب لندن ولا تيك توك زينب لندن حتى هو، ونشرح لهم يعني الطريقة كيشتركوا يعني في Tumi، وتا هما يعني يبقاو يعني يتقضاو حويجات اللي هما باطل، وكذلك يكبروا يعني ال groupe ديالهم. انا هادشي راه يلاه زعما بديت فيه، ولكن كتبان لي شوية يعني راه ضروري ماشي كلشي كيجي فيه خطره، ولكن خص العمل في اي. مجال كان، عاد كنشوفوا يعني النتيجة من بعد. فيعني انا ما بديتش معاهم يعني شحال هادي، يلا هادي واحد 3 weeks هكذا، واحد 3 سيمانات، ولكن بان لي يعني الضوء نتاع الربح يعني في الطريق. وان شاء الله يعني القدام نقدروا نكبروا هذا ال groupe ديالنا، وكلشي اللي بغى يخدم مرحبا، واللي بغى يدير كما يقولوا يزيد في هذا الشيء نتاع ال business فمرحبا به حتى هو. هادشي اللي كاين. مهم، اي تساؤل او استفسار، اللي كيعرف الواتساب ديالي مرحبا به عندي في يعني privé، يدخل اي سؤال نشرح له يعني شنو خاصو يدير. واللي ما عندوش، كما قلت لكم، انستغرام ولا التيك توك ديالي زينب لندن، فاي سؤال يخليوه لي في ال privé، وان شاء الله نبقى ندير لكم حتى انا لايفات يعني ونشرح لكم. لا بالنسبة واحد المناسبه، بالنسبة حتى للتيك توك شوب راه حتى هو نفسه، كلشي les produits ديالو راه نتاع تيومي. اللي بغى يخدم حتى هو في تيك توك شوب، بالنسبة اللي عندهم البنات اللي عندهم تيك توك وعندهم 1500 مشترك، فيقدروا يخدموا في تيك توك ويعني ويديروا الاخر ديالهم، يديروا فيديوهات ديالهم على يعني les produits اللي خداو، ولا حتى اللي يكونوا عندك في الدار يعني. ولكن ضروري ما كيكون عندك يعني تيك توك شوب ويكون عندك les vitrines ديالك شنو دايرة فيه. غتاخدي produit مع بداك la vitrine وكديري له الاخر، كديري له فيديو وكتحطيه. كي كيشوفك تيك توك كتحطي بزاف تاع les vidéos نتاع ال shopping من تيك توك شوب، فهو غادي يبقى يصيفط لك واحد البرنامج انه كتديري شي 10 تاع les فيديوهات وكتخلصي فيها 5 ال pound، ومن بعد يبقى يعطيك عاوده نتاع 25 pound، ومن بعد يبقى يعطيك يعني free of charge، يعني كيعطيك ال produit باطل وانت كديري عليه فيديو وتتحطيه، كيوصلك ال produit للدار كتستعمليه. بالنسبة نتاع ال beauty ولا نتاع ال kitchen ولا نتاع اي حاجه، كديري عليها فيديو او لا live وكتحطيها، وتمايا يعني اي حاجة شراوها من عندك، من ال link ديالك ولا الرابط ديالك، شراو عليك شي حاجة الا وكيعطيك فيها تيك توك شوب شي حاجه. انا تنقلت لكم من تيمو لتيك توك لان تيمو وتيك توك عندهم علاقة مع بعضياتهم وعندهم نفس les produits. هادشي اللي كاين. اي تفسير ادخلوا عندي privé، وبالنسبة اللي ما عندهمش النمرة ديالي دخلوا على الانستغرام او لا تيك توك زينب لندن. وشكرا لكم. هادشي اللي جاني دابا من الاخر. ان شاء الله من يجوني حوايج نتاع free of charge نتاع تيك توك شوب غادي حتى هما نشاركهم معكم. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامه، الى اللقاء، bye.